اثناء النوم بيزيد من مخاطر الاصابه بامراض القلب وانسداد الشرايين والاوعيه الدمويه. ما يقلش في خطورته عن التدخين او عن يعني هنقول ضغط الدم المرتفع كمان. فلازم يبقى في يعني ننتبه للنقطه دي، ان الانسان اللي بيعلى صوته قوي كده هو مش اجهاد يا جماعه، لانه في يعني هو اجهاد تفتكر ان هي ممكن تكون تعبانه شويه ولا حاجه، فده حاجه عرضيه بالظبط. يعني. لانه لا قدر الله ممكن ناس يحصل لها سكتات قلبيه وهي نايمه في البدايه حاجه بسيطه بتؤدي للوفاه، وهم مش واخدين بالهم انه الصوت التنفسي العالي ده وان الانقطاع الحاد للتنفس، يعني هي المجله دي اثبتت الانقطاع الحاد للتنفس اللي هو التوقف المفاجئ اللي ممكن يحصل فجأة. فهو مش بيبقى اجهاده بس، يعني الناس تقول ده انا تعبان فانا صوتي عالي قوي وانا نايم. كمان بيبقى قلق للي نايم جنبه، يعني لو زوج او زوجه بيحصل قلق، يعني بيتخضوا خصوصا لما الصوت يعلى ويوطى فجأة. يعني في ارق، انت برضو بتسبب ارق للي نايم جنبك، ممكن صحيح. يكون راح في النوم بس هيصحى فجأة على الصوت. فهو مش نتيجة بس إجهاد في يومك أو في شغلك، لا ده مؤشر، لازم فحص طبعا ضغط دم ويعني برضو يستشير طبيب قلب عشان يقدر يعرف السبب ايه. وفي اسباب تانية، يعني ممكن الانسان ساعات بيحس ان هو مثلا مش قادر يتنفس اصلا، يعني مش قادر ياخد نفسه، هل ده برضو ليه علاقه بنفس الموضوع؟ ايوه بالظبط، هو هو بيبتدي كده بيبدا كده ان هو بيبقى انقطاع مؤقت للتنفس، يعني لا قدر الله يوصل للانقطاع الحاد تبقى مشكله كبيره جدا يعني. ده بقى اللي بيؤدي للازمات القلبيه وبيؤدي الى امراض الاوعيه الدمويه والشرايين وانسداد الشرايين والكلام ده كله. فبقول ما يقلش في خطورتها عن ضغط الدم المرتفع ولا التدخين. فبصي يعني حاجه كبيره يعني مش قليله. صحيح، بس ممكن يكون فعلا يعني يمكن كتير